السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة كما العادة. ما ساليتش من ال stock، المهم طلعت هاد كما قلت لكم راه عندي طويل شي شوية، بقات لي هنا يعني تنركب تنشرك من هاد الجهة هادي باش نعرف العمق شحال غنزيد فيه وشحال، المهم باش نعرف العبار هو هذاك. جيت نهبط دابا هاد الهبيطه هادي كما قلت لكم بثلاثة ديال الغريزات، ها هي ثلاثة. بديت الجهة هادي بديتها من هنا هبطتها حتى لتحت، شوفوا ثلاثة ديال الغرزات. دابا غادي نطلع الجهة اخرى بطبيعة الحال، كنبداها من القنت هذا. واحد السيدة كانت طلبت لي يعني اللبسه الا بغيناها مفتوحة دفينه بطبيعة الحال، الا بغيناها مفتوحة كيفاش نخدموها، كيفاش نبداو. بطبيعة الحال اختي كتبدا بنفس الطريقة من هنا، هانتينا هادي راه جليلة لواحد الجهة كتبداي منها وكتبقى تطلعي. كنتي غديريها عريضة بزاف كتخدميها على الخيط، كتبرمي واحد الخيط يكون فيه واحد 5 ديال المترو، لان غادي تكون الدورة طويلة. الدورة راه بطبيعة الحال غادي يكون فيها اكثر من 3.5 ديال المترو، يعني خصك الدورة ديال هذا تكون طويلة. واحد الخيط اللي طويل يكون فيه واحد 5 ديال المترو خصك تبرميه على 3 ولا على 4، انتينا والاختيار ديالك. بطبيعة الحال غادي تخدمي عليه كما خدمت في اللبسه اللي قبل من هذه، كنت خدمت على الخيط لان كانت عندي عريضة. هذه ما عنديش عريضة بزاف، عندي كما كتشوفوا غير 3 ديال الغرزات صافي، غنبقى نمشي ونجي وصافي، يعني خدمة عادي. كما كتشوفوا معايا. المهم انا راه باديه الخدمة، انا ما كنلحقش نصور الصراحة، ملي كنشد الخدمة صافي كنبقى معمده غير وقتاش نسالي البياسه. المهم كنبداو خدامين عاديا، راه غير خدمة ديال 3 ديال الغرزات بهاد الطريقة هذه كنمشي. ما تزيروش بزاف، في نفس الوقت ما ترخيوش يداكم بزاف. المهم الدقات يكونوا مقادين، الخدمة تكون متوله ومزيونه باش هكا كتجي الخدمة كما كتشوفوا، ما كاين لا تكماش لا حتى شي حاجة، كتجي الخدمة مزيونه ومتقونه. يعني كل ما يعني خدمتي يعني دربتي وهذا، يعني راه غادي تجيك الخدمة بهذه الطريقة هذه. يعني ما خصكش تكوني، يعني ما خصش هذا درخ في يدك بزاف، وفي نفس الوقت الزيار بزاف ماشي يعني ماشي مزيان. شحال من مرة كتخسر البياس الا كان هذا مزيره بزاف، واخا يعني يعني كتصلحيها راه ما كتصلحش. يعني الا كان الزيار بزاف من الاحسن تقدي الخدمة ديالك ما تكونش مزيره، وفي نفس الوقت ما تكونش مرخيه بزاف. المهم الشرح راه واضح وخدمه عادية كما مولفين دائما نخدموا. يعني هذه الحصيرة كتجي راكم شفتو في نص الطوق، جات الخدمة متقونه ومزيونه بطبيعة الحال. هذا ديال هذيك الحميصه ولا العقيدات جاو مستفين وجاو يعني مقادين، ما جا فيها حتى شي خطا الحمد لله. لان ملي كتجي تفتحي نص الطوق راه بطبيعة الحال شحال من وحده خسر ليها الثوب ديك هذا، الحمد لله. المهم انا ما وقع لي حتى شي حاجة. عندي العرض يعني عندي في نص الطوق كما قلت لكم راه 37 ولا 38 غرزه، وديك العقيدات درت فيهم 4 ديال الغرزات. في الاول كنت كنقول غادي ندير غير 3، ولكن جاوني صغيرين بزاف وانا ندير 4 ديال الغريزات وجاو مزيونين لان عريض بزاف. نص الطوق عندي عريض وفي نفس الوقت طويل، دايرة فيه 47 سنتيم، لان اللبسه خص نص الطوق يجي طويل ماشي بحال الجلابه. الجلابه واخا ديري نص الطوق قصير ماشي مشكلة، المهم واخا ديري، المهم كيكون على حساب الطول ديال السيدة. يعني السيدة الا كانت طويلة راه بطبيعة الحال 40 راه ما كتكفاهاش، راه خصك من الاول تعبري 43، ولكن السيدة الا كانت قصيرة ممكن هكا تعبري 40 وتجي هذيك. المهم نص الطوق ملي كيتخدم شوية كينقص، يعني الا كنتي دايرة في 40 ديري بحساب على انه ينقص لك واحد 2 سنتيم يولي غير 38. هذا علاش كان من الاحسن تزيديها من الاول، تزيدي هذيك سنتيم ولا 2 سنتيم ولا على حسب العبار اللي عندك. المهم هذه راه عادية، خدمة عادية نتوما كتشوفوا. كنستمر بحال هكا حتى كنسالي هاد الطلعة ديالي كاملة، وغنرجع ديك الساعة تنشرك الكتاف ونشرك اليدين، ولا نخدم اليدين هما الاولين، ولا المهم غادي نشرك غير الكتاف بعدا باش يبان لي العنق شحال خصني نخلي فيه. ديك الساعة غنكمل نص الطوق ديالي وندير الدورة ديال العنق. فهذيك اللي مازال عندي فيها يعني فيها الشغل بزاف بالنسبة لهاد اللبيس، هاد الدفينه هذه. القفطان مازال ما بديتش كاع فيه. وحاجه اخرى باندا ماشي سهلة، راه كتشد الوقت. دابا راه انا 10 ايام يلاه ساليت من ال stock وهبطت هاد السليته هادي، يعني مازال فيها الشغل بزاف. يعني نقول هاد الدفينه هادي راه ممكن تدي لي حتى شهر، 25 يوم، شهر يلا نكون ساليت. وعاد غادي نبدا في هذا في قفيطون. ولكن انا بطبيعة الحال ما كنزيرش على راسي، كنخدم بخاطري، يعني ما السيدة ما محداليش، ماشي شي حاجة اللي مزروبه فيها، خصني دغيا نساليها يعني بخاطري. نخدم بشوية، يعني كل ما كنكون جالسة هكا ولا لاخر صافي كنشد البياسه ديالي نخدم فيها شوية وصافي. هي راه كتطلع لك في راسك البياسه ملي كتبقى في يدك واحد المدة اللي طويلة، كتطلع لك في راسك الصراحة الله، ولكن ماشي مشكل. المهم الشرك غادي نديرو ان شاء الله يا ربي عادي كما مولفه نشرك، يعني ماشي شي شرك اللي عيدي لي الوقت. والدريس غادي نديرو له المغلف بسيط حتى هو، غنديرو في الكمام. الكمام غادي نديرو بالراندا بطبيعة الحال واحد 8 ديال الغرزات، بغيت الكمام يكونوا عراضين شي شوية، غندير غير 8 ديال الغرزات ما نفوتهاش وصافي. ان شاء الله يا ربي نساليها مشاركة معكم، ولا صبتي شي وقيت بطبيعة الحال نصور معكم شي فيديو هكا، راه بطبيعة الحال ما نصورو. دابا ماجي رمضان، الناس بداو كيخدموا الخدمة ديال رمضان، اللي كيبغي بياسه بطبيعة الحال متقونه ومزيونه راه كيدفع بكري، ما كيخليش حتى يقرب هذا عادي يدفعها، بالعكس كيدفعوها الناس بكري باش هكا بنادم كيخدمها على خاطرو. وهذا كتجي البياسه بطبيعة الحال متوله ومزيونه. كان اللي بغات تخدم شي لبيسه ولا هذا تزعم عليها تخدمها لراسها، راه ساهله ماشي شي حاجة اللي صعيبة، بامكانكم تخدموها لراسكم. كل واحد زعما كتكون شدك الدهشة في الاول، ولكن راه شي حاجة سهلة بامكان اي واحد يخدمها زعما. واخا راه ما كيعطيوش فيهم الثمن الصراحة، ما كيعطيوش فيهم شي ثمن اللي مناسب، ولكن الحمد لله على كل حال. المهم هي هذه صافي كتستمر بالخدمة بحال هكا، صافي كتستمروا بالخدمة حتى كتطلعوها حتى هنا وكتوصلوا لهنايا. بطبيعة الحال ديك الساعة كيبقى لكم التضريس والزواق ديال الصندوق. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش من لايك واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. الناس الجداد مرحبا بكم، والناس القدام حتى هما مرحبا بكم، وشكرا على المتابعة، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.